بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدولة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ محمد المعروف باسم ملاك اسكندرية. فلو أنت عندك اعتراف خطير حابب إن احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معانا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. هنكمل قراية من نفس المرجع اللي قرينا منه قبل كده، كتاب تاريخ الفكر المسيحي لجوناثان هيل، وده الغلاف الداخلي للكتاب، ودي معلومات الطبعة الأصلية، ودي معلومات الترجمة العربية. النهاردة هنقرأ عن واحد من أهم آباء الكنيسة من وجهة نظر معاصرة، ويمكن هنعرف عنه معلومات قد تكون أو المفروض تكون صادمة على الأقل بالنسبة للمسيح التقليدي. هنقرأ عن إريناوس أسقف ليون. ليون منطقة في فرنسا، وإريناوس أسقف ليون ملقب بأبو التقليد الكنسي. أبو التقليد الكنسي هنا بيقول يحتل إريناوس أسقف ليون مكانة غريبة في تاريخ الفكر المسيحي، ولم يظهر أنه قد أحدث تأثيرا عمليا يذكر على معاصريه وخلفه المباشرون. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إريناوس أسقف ليون تاريخيا واقعيا ما كانش حاجة واو، يعني ما كانش أب مؤثر جدا وفرق مع الآباء اللي حواليه وأثر عليهم وهكذا، لا خالص، حيث نظر إلى أعماله كمرقعة ومضجرة أو تافهة في أغلب الأحيان. بغض النظر ده رأي مين مش مهم. بعدين هنا بيقول وفي العصور الحديثة حتى وليس في العصور القديمة قدرت عظمة إريناوس تقديرا كاملا. يعني إيه الكلام ده ببساطة؟ يعني إريناوس ما كانش له قيمة كبيرة في زمنه. مؤخرا في العصور الحديثة بدأنا نبص لإريناوس بنوع من التقدير ونقول ياه، ده إريناوس ده واحد من أهم آباء الكنيسة، ده أبو التقليد الكنسي. كلام بقى عن حياته، وعايزك تقارن كويس قوي ما بين إريناوس أسقف ليون وما بين يوستينوس الشهيد اللي كان قبل منه. في ملامح جوهرية هامة جدا فرق ما بين الاثنين، لكن من الحاجات الثابتة لا نعرف الكثير عن حياة إريناوس. لا نعرف الكثير دي جملة تتقال عن أغلب الآباء الأوائل. يوستينوس الشهيد لا نعرف الكثير عن حياته، سيبك من آباء القرن الثاني. طب الآباء الرسوليين لا نعرف الكثير عن حياتهم. طب سيبك من الآباء الرسوليين، الآباء الرسل بولس وتلاميذ المسيح لا نعرف الكثير عن حياتهم. الأعجب من كده زي ما شفنا في فيديوهات تانية إن في منهم ما نعرفش عنهم غير أساميهم، من ضمنهم بعض تلاميذ المسيح الاثنى عشر. المهم بيقول ففي شبابه تعرف على الشهيد الشهير بوليكاربوس الذي جلس أيضا عند أقدام الرسول يوحنا اللاهوتي في فترة شبابه. الجزئية دي جوهرية جدا عند الكثير من المسيحيين التقليديين، وبيشوفوا فيها نوع من السند إن إريناوس ده بمقام تابعي التابعين. إريناوس التلمذ على إيد بوليكاربوس، وبوليكاربوس التلمذ على إيد يوحنا، ويوحنا التلمذ على إيد المسيح. فيوحنا ده يعتبر صحابي، أو على الأقل ممكن نقول إن ده الجيل الأول من المسيحيين، وبوليكاربوس ده الجيل الثاني من المسيحيين، وإريناوس أسقف ليون ده الجيل الثالث من المسيحيين. لأن فرق جوهري هنا إن إريناوس ما كانش وثني وبقى مسيحي، هو أصلا مسيحي من الأول، مسيحي مولود مسيحي من أسرة مسيحية. فيبقى إريناوس بيمثل الجيل الثالث اللي اتلمذ على إيد الجيل الثاني اللي اتلمذ على إيد الجيل الأول. طب دي حاجة حلوة خالص. خلي بالك احنا هنا بنركز على كلام المرجع نفسه، والمفروض ان احنا فيما بعد نبقى نجيب كتابات هؤلاء الآباء زي ما جبنا كتابات الآباء الرسوليين ونعلق على نص كلامهم نفسه، لأن ده بيكون له تأثير كبير جدا جدا وبيخلي الأمور واضحة أكتر. لكن الفكرة هنا إن الكثير من المسيحيين بيسموا إريناوس أبو التقليد الكنسي لأن هو ادعى هذا السند، إنه التلمذ على إيد بوليكاربوس، وبوليكاربوس ده التلمذ على إيد يوحنا. يبقى إحنا عندنا واحد من الجيل الثالث اللي اتعلم من الجيل الثاني اللي اتعلم من الجيل الأول. لو احنا سلمنا بصحة الكلام ده يبقى المفروض إريناوس أسقف ليون ده يكون
مثال للعقيدة الأرثوذكسية الصحيحة، والمفروض إنه ما يقعش في أي أخطاء عقائدية، والمفروض إن إرناوس ده يكون مقياس ومعيار للعقيدة الصحيحة، مش يتقال إن لا ده اعتقاده خاطئ. دي نقطة مهمة جدا. هنا بيقول ربما يكون قد ولد خلال الربع الثاني من القرن الثاني الميلادي. يعني هنقسم القرن الثاني نصين، النص الأولاني ربعين، هو في الربع الثاني. يبدو واضحا أن إرناوس لم يكن متحولا إلى المسيحية. احنا ما نعرفش تفاصيل وما نعرفش عنه كتير، بس ده واضح عليه نوعا ما. وبخلاف معظم أسلافه بمن فيهم الشهيد يوستينوس قد تربى في كنف بيت مسيحي. يعني إرناوس ده تربى في كنف بيت مسيحي بخلاف معظم أسلافه بمن فيهم الشهيد يوستينوس. وهنا بيقول إيه بقى؟ ومن المحتمل أن حسه القوي بالأرثوذكسية يدين كثيرا لهذه الخلفية. يعني إيه الكلام ده؟ النقطة دي هامة جدا. لو هنقارن إرناوس أسقف ليون بيوستينوس الشهيد، يوستينوس ده كان وثني من أبوين وثنيين تتلمذ على الفلسفة الوثنية اليونانية، وكان متأثرا بشكل واضح جدا بالأفلاطونية وأيضا بالرواقية بدرجات متفاوتة. في المقابل بقى لما نيجي نشوف إرناوس لن نجد في كلامه هذا التأثر الضخم بالفلسفة اليونانية الوثنية، ودي نقطة مهمة جدا. لكن مع ذلك هو وقع أيضا في مشاكل عقائدية هنستعرضها بعد شوية. هنا بيقول انتقل لاحقا إلى ما يعرف الآن بفرنسا وانضم إلى الكنيسة في ليون، وبعدين لم يكن دور إرناوس محددا بدقة في الكنيسة. في رسالة معينة إلى روما كان موصوف بأنه قسيس، وهو ما يوحي بدور متواضع جدا، ما كانش لسه أسقف. ولكن في ذلك الوقت لربما كان هذا المصطلح يستخدم للإشارة إلى أي مسؤول كنسي. واحنا عارفين القسيس ده زي معلم، والشماس ده أقل حاجة هو وقتها يعني ما كانش أسقف، ده المقصد يعني. وبعدين قال لك يعني يبدو أنه عمل كأسقف فيما بعد. ماشي، اللي اتحكى ده في نص صفحة. ليس هناك شيء آخر معروف عن حياة إرناوس، اللي هو مين؟ أبو التقليد الكنسي. النقطة دي أنا عايز الناس تستوعبها وتفهمها. واحد من أهم الآباء على الأقل من وجهة النظر الحديثة المعاصرة، قال كلام في غاية الأهمية، ويعتبر من أوائل الآباء اللي صرح بحاجات هامة جدا محدش قبليه صرح بيها. على سبيل المثال فكرة ان مين هم كتبة الاناجيل، ومين متى ومين مرقس ومين لوقا ومين يوحنا، وكتبوا فين وتعلموا منين، والكلام ده كله ادعاءات في غاية الخطورة والعظمة، واحنا بننقل منه كمسيحيين يعني هذه الادعاءات الهامة جدا جدا العظيمة. وهو نفسه ده اللي احنا بننقل عنه الحاجات الهامة جدا دي ما نعرفش عنه الا اقل القليل. ده امر بالنسبة لي في غاية العجب. قال لك برضو ايه؟ ليس لدينا معلومات بخصوص طريقة استشهاده، هو مات ولا لا. الكنيسة تتذكره كشهيد، من المحتمل أنه نال الشهادة حوالي أوائل القرن الثالث الميلادي. عندما صار أسقفا كتب إرناوس عدة كتب أكثرها أهمية، وهو العمل الرئيسي الوحيد الباقي يسمى بضد الهرطقة أو ضد البدع، ضد الهرطقات. الكتاب ده موجود له ترجمة هامة جدا جدا من المركز الأرثوذكسي للدراسات الآبائية، وبالفعل يعتبر من أهم كتابات القرن الثاني الميلادي. وله كتاب تاني اسمه الكرازة الرسولية، لكن حواليه مشاكل كتيرة جدا جدا. وزي ما هنعرف إن كتاب ضد الهرطقات، لأن كتاب ضد الهرطقات يعتبر نص كبير، أيضا حوالين نصه مشاكل، ودي نقطة مهمة هنسلط عليها الضوء بعد شوية. هنا بيقول لم يكن إرناوس شخصية رئيسية في الكنيسة الأولى، ويبدو أنه لم يحظى بالشهرة أثناء حياته أو بعد مماته، وكان لديه القليل من التلاميذ، فمعظم ما كتبه في ضد الهرطقة في الأصل اليوناني فقد. أبو التقليد يا جماعة، أبو التقليد الكنسي لما جه يكتب كتاب المفروض أنه من أهم الكتب اللي بقيت لنا في القرن الثاني الميلادي، يوستينوس الشهيد ده كتب هذا الكتاب باللغة اليونانية. أغلب اللي كتبوا باليوناني مفقود وضاع. أمال احنا عرفنا نص ضد الهرطقات ده منين؟ بقي فقط في ترجمة لاتينية. طب الترجمة اللاتينية دي اتكتبت امتى؟ النقطة دي هامة جدا. دلوقتي انت عندك أب عاش في القرن الثاني الميلادي، وحكينا الكلام ده وشددنا عليه جدا لما جينا نتكلم عن كتابات الآباء الرسوليين. الأب ده عاش في
أواخر القرن الأول بدايات القرن الثاني، وكتب مجموعة من الرسائل دي هل بقيت لنا النسخ الأصلية بتاعتها؟ لا. زي الكتاب المقدس أغلب الآباء الأوائل كتاباتهم النسخ الأصلية بتاعتها مفقودة وبقيت في مخطوطات متأخرة. أحيانا بالنسبة للآباء الرسوليين الموضوع بيوصل لمسافة زمنية ممكن 1000 سنة. فازاي أقدر أحكم بيقين إن محتوى المخطوطة اللي بعد الأب ب1000 سنة ما زال بيحمل فكر الأب الأصيل اللي كان مكتوب من 1000 سنة؟ محدش يضمن. نفس الكلام هنا، إريناوس كتب في القرن الثاني، لكن مفيش ما بين إيدينا مخطوطات له بترجع للقرن الثاني، وأنا محتاج أبذل الكثير من الجهد علشان أقف على نسخ نقدية لكتابات الآباء الأوائل بتتكلم عن مخطوطات هذه الكتابات بترجع لإمتى. فهنا احنا عارفين ان كتاب ضد الهرطقات بتاع إريناوس كان مكتوب اصلا باليوناني، لان هو من الآباء اليونانيين، كان بيكتب اصلا باليوناني. لكن معظم ما كتبه في ضد الهرطقة في الاصل اليوناني فقد وبقي فقط في الترجمة اللاتينية. الترجمة اللاتينية دي بترجع لإمتى؟ وازاي نقدر نضمن ان الترجمة اللاتينية المتأخرة دي اللي فيه خلاف كبير هي بترجع لسنة كام اصلا؟ الضامن انها ما زالت بتحتوي على فكر الاب الاصيل اللي هو كان كاتبه في القرن الثاني الميلادي. لا يوجد ضمان. الواقع انه لا يوجد ضمان، وهو ده اللي عندنا وان كان عجبك. ده الواقع. هنا قال لك ايه؟ وهو ما جعل الاعتقاد بأنه كتب، اللي هي الترجمة اللاتينية دي، بعد فترة قصيرة من كتابة إريناوس للنسخة الأصلية. فترة قصيرة قد إيه يعني؟ سنة، سنتين، ولا قرن، قرنين؟ نبدأ نتكلم عن فكره اللي أكتره موجود في كتابه ضد الهرطقة أو ضد الهرطقات. قال لك، وركز في الجملة دي، ليس هناك من هو متأكد من أصالة فكر إريناوس، فبعض من أعظم أفكاره الأكثر إثارة في كتابه ضد الهرطقة يشتبه في أنها من إبداعاته. يعني إيه الكلام ده؟ إريناوس أبو التقليد. اللي أنت بتقوله ده يا إريناوس فكر مسيحي أصيل منقول عن اللي قبل منك، ولا أفكارك أنت وإبداعاتك أنت؟ والله العظيم الكلام ده مهم. فبعض من أعظم أفكاره الأكثر إثارة في كتابه ضد الهرطقة يشتبه في أنها من إبداعاته، إذ تعتبر تطوراً لرد على اعتقادات غنوصية معينة. فهو في كتابه ضد الهرطقات كان بيرد على الغنوصيين. الغنوصية فرقة مسيحية موجودة من القرن الأول، إريناوس بيتكلم عنهم وبيرد عليهم في كتابه ضد الهرطقات. هنا بيقول إيه؟ ولكن من المؤكد أنه أخذ بعض الأفكار من اللاهوتيين الأوائل. ماشي، أخذ إيه بالظبط وما أخدش إيه، وأبدع إيه وما أبدعش إيه؟ هنا بيقول وبما أن كثيرا من أعمالهم اللي هم اللاهوتيين الأوائل دول فقدت، فمن الصعب الجزم بمدى اعتماد إريناوس عليهم. يعني إيه؟ يعني إريناوس بيقول أنا أبو التقليد الكنسي أو هكذا لقب، وعنده سند جميل ما شاء الله، هو اتعلم من بوليكاربوس، بوليكاربوس اتعلم من يوحنا. طيب خد من السند ده قد إيه؟ هو ما قالش. هو عمره ما قال في كتاباته اللي أنا بقوله لك ده أنا اتعلمته من بوليكاربوس. هو بيقول والله أنا قابلت بوليكاربوس، وبوليكاربوس ده قابل يوحنا. أيوة، أنت خدت منه إيه بقى؟ ما نعرفش. طب خدت من غيره قد إيه؟ فكرة العقيدة المسندة اللي موجودة عند أهل السنة والجماعة النصارى بيحاولوا يدعوه هنا، لكنهم بيفشلوا فشل ذريع، لأن نص كتاب إريناوس ما بيسعفهمش. وفي الآخر بنجد في أفكار إريناوس اللي النصارى بيحكموا عليه على انه هرطقة. هو طبعا ما بيحرموش إريناوس ده ابو التقليد الكنسي وما اتحرمش في زمنه، لان واضح ان الكلام ده في زمنه ما كانتش هرطقة، لكن في ضوء اعتقاد عصر المجامع لازم يتحكم على الكلام ده بانه هرطقة، وهنشوف بعد شوية. هنا بيقول يجب ان نتذكر ايضا بان إريناوس مثل الشهيد يوستينوس لم يكتب بيانا مفصلا بأفكاره. يعني ايه؟ الناس دول ما عملوش مثلا زي شيخ الإسلام ابن تيمية وغيره اكتب لنا عقيدتك، لا، هو كتب كتاب ضد الهرطقة وفي وسط رده كان بيقول بعض الأفكار فبنستشف منها اعتقاده.
لكن هو ما كتبش بشكل واضح أنا إيه اعتقادي في كذا وكذا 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 في كتاب منفصل عن العقيدة. ماشي. كلامه عن الله بيقول إيه؟ وخلال رفضه لكل من التمييز الغنوصي بين الإله الأعلى والإله خالق الكون المادي ومعتقداتهم بوجود كائنات مختلفة داخل كمال إلهي، فقد أكد إرناوس على وحدة الله. يوجد إله واحد فريد من نوعه والذي يسمو على كل الفئات العادية. في هنا بقى جزئية بيتكلم فيها عن فيا نيجاتيا، الطريقة السلبية. ايه الطريقة السلبية دي؟ يعني نيجيشن، يعني الكلام عن الله بالسلب او النفي. الصفات المنفية لله: لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، ليس كمثله شيء، لا تأخذه سنة ولا نوم، الذي لا يموت. كل ده كلام عن الله بالنفي. النقطة دي بقى انا عندي عليها تعليق. كيرلس الإسكندري عمود الدين بابا الإسكندرية في القرن الخامس، في كتابه حوار حول الثالوث كان بيذم الأريوسيين إن هم لما بيجوا يتكلموا عن الله بيتكلموا عنه بالنفي، فبيقولوا الذي ليس له بداية، وبيقولوا إن هي دي صفة ربنا. الإله الحقيقي المستحق العبادة هو الذي ليس له بداية. الابن بدايته من الآب، الروح القدس بدايته من الآب، فالذي ليس له بداية هو الآب، يبقى الآب هو الإله الحقيقي الوحيد. كيرلس انتقد فكرهم وقال إيه؟ قال انتوا بتتكلموا عن الله بالنفي أو بالسلب، وده غلط يا كيرلس. مش غلط، الكتب المقدسة بتتكلم عن الله بالنفي، الآباء الأوائل بيتكلموا عن الله بالنفي. وعلقت وقتها وقلت في تعليقات على كتاب حوار حول الثالوث، محاضرات صوتية، حط اللينك تحت في الوصف. علقت وقتها وقلت ان ماشي الأريوسيين كانوا خيبانين وما قدروش يصفوا الله بالإيجاب، ان هم يقولوا قل هو الله أحد الله الصمد، وبما انه أحد صمد فهو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. إرناوس أسقف ليون كان بيستعمل عناصر من فيا نيجاتيا، الطريقة السلبية، اللي هو التقليد الروحي الذي يؤكد على عدم القدرة على معرفة الله. يعني ما نعرفش نثبت لربنا شيء فبنتكلم عنه بالنفي، ده ربنا مش كذا مش كذا مش كذا مش كذا، اللي هو اختصارا يعني ليس كمثله شيء كده وخلاص، مش هتثبت له اي حاجة. سبحان الله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. المهم ان حتى طريقة الكلام فيما بعض الآباء يقول لك لا الطريقة دي وحشة، الهراطقة بيتكلموا عن ربنا بالنفي. وهنا بيقول فكرة عدم القدرة على معرفة الله كانت فكرة شائعة في الفلسفة الأفلاطونية في ذلك الوقت، ويبدو هنا أن إرناوس قد تأثر بهذا النوع من الكتابات، انه احنا ما نقدرش نعرف ربنا بالاثبات فنتكلم عنه بالنفي. بعدين بيتكلم بيقول ايه بقى؟ العالم الذي خلقه الله يعتبر نفسه حجة فعالة لوجود وطبيعة الله، يعني الوجود المخلوق ده دليل على وجود الله. ممتاز جدا. في الحقيقة يرعى الله العالم على الدوام. ممتاز. فوجود إله هو وحده الحقيقة، بغض النظر هو وحده الحقيقة، لكن اللي هو فكرة the ultimate reality وال ultimate truth، وأن إلى ربك المنتهى. وأما وجود الأشياء المخلوقة فعلى نحو ثانوي، اللي هو يعني دي كائنات ليست واجبة الوجود، وذلك لأن الله هو من يبقيهم في الوجود. طبعا ماشي. فعنده كلام كويس عن الله. أحد أفكار إرناوس الفريدة هي احتواء الله للعالم ضمن نفسه، حاجة قريبة من وحدة الوجود، فليس هناك من شيء خارج الله. وهذا مختلف تماما عن وجهة نظر الشهيد يوستينوس التي تقول بأن الله تفصله مسافة هائلة عن العالم، اللي هو الفكر الأفلاطوني. لكن مش بس إن الله مستو على عرشه بائن من خلقه زي ما أهل السنة بيقولوا، لكن فكرة هو ربنا ما يتعاملش مع الخليقة أصلا بشكل مباشر، ولازم يكون في وسيط بين الله والخليقة، الأفلاطونية دي. وعشان كده ربنا خرج منه اللوجوس، وبعدين اللوجوس هو اللي خلق السماوات والأرض وكده. إرناوس أسقف ليون اللي مفروض يوستينوس قبل منه، والاعتقاد ده أصلا مفروض يعني مخالف لنص الكتاب المقدس، مخالف للفلسفة المسيحية المستقرة الآن على الأقل.
هو بقى جاب الاعتقاد ده منين؟ يعني اللي قبله يوستينوس ما قالش كده، الفلسفة المسيحية المستقرة الآن ما بتقولش كده، نصوص الكتاب المقدس ظاهرها خلاف ده. هو جاب الفكر ده منين؟ أبو التقليد الكنسي. لقد كان يستخدم إيريناوس في الغالب صورة الله وهو ممسكا بالعالم في كفة يده. ما علينا. من ضمن كلام إيريناوس إنه هو الذي يملأ السماوات وينظر الهاوية، إنه أيضا حاضر مع كل واحد منا. ده في كلامه ضد الهرطقة، فممكن نتفهم إنه هو الذي يملأ السماوات. إيه ده تصور وحدة وجود. في بعض النصارى الجهال بيتبنوا أيضا تصور إن ربنا في كل مكان. ما علينا. هنا بيقول لم يستخدم إيريناوس مصطلحات يوستينوس الخاصة بالأب واللوجوس، ولكنه فضل الكلام عن الأب والابن، وقد اعتبر أن الابن هو الأب غير المنظور الذي صار منظورا. الأب غير المنظور الذي صار منظورا، دي حتة سابيليانيزم. طيب كما أنه يفترض الأب هو الابن غير المنظور، ولكن الابن هو الأب المنظور، حتة سابيليانيزم جامدة جدا. الأب هو الابن غير المنظور، والابن هو الأب المنظور. طيب احنا ممكن نأول ان الابن هو الأب المنظور، لكن معناها ايه الأب هو الابن غير المنظور؟ حتة سابيليانيزم جامدة، وده مفروض كلام إيريناوس نفسه في ضد الهرطقة. ماشي، يبقى هنا بتبتدي تفهم. وكان عندي تعليق والله وهقوله في موضعه، لكن برضو عنده خلل في تصوره عن الثالوث. هنا بيقول ويصف أيضا إيريناوس الابن والروح القدس بأنهما يدي الله. الابن والروح القدس قريبان جدا من الآب، ولكن لا يزالان متميزان عنه فقط مثل اليدان بالنسبة للإنسان. الكلام ده والله مش فاهم يعني، بس أقل ما يقال ده كلام نصارى يعني. لأن أنا كنت بتكلم مرة مع أحد الإخوة المسلمين ما بيتكلموش عن ربنا كده إزاي يعني؟ ما هو الله عز وجل موصوف بأن له يدان، بل يداه مبسوطتان. ماشي، طبعا احنا ما بنقولش ان اليدان دول ابن وروح قدس، لكن ما علينا. هل احنا بنقول ان اليدان زي اليدان بالنسبة للإنسان جوارح، وإن في نوع من التميز؟ النقطة دي أنا اتناقشت فيها مع حد وهو كان غارق في هذا التصور النصراني، يقول لك إن الإيد غير الوجه، واللي هو بقى في أبعاد في الله. احنا بنقولش كده عن الله عز وجل. انت كده بتتصور ربنا زي الإنسان وبتبعض الصفات الإلهية وتجعل في الآخر كأن في نوع من التركيب في الله. احنا ما بنقولش كده. وخلي بالك يعني ده كلام فلسفي، حتى ان في طوائف إسلامية تكلمت في الموضوع ده، والصفة عين الجوهر والجوهر عين مش عارف مين. لو احنا بس نكتفي ومنخشش في تفاصيل مش بتاعتنا، لأن الله عز وجل ليس كمثله شيء، هنرتاح. كلامه بقى عن الطبيعة البشرية، والجزئية دي هي الجزئية الأظهر الأوضح اللي انحرف فيها إيريناوس أسقف ليون عن الاعتقاد اللي ترسخ بعد كده. والمفروض ان لو إيريناوس أسقف ليون هو أبو التقليد الكنسي، كانت المفروض المسيحية تاخد هذا التصور منه، لأنه تصور مخالف بشكل جوهري. أي نعم متفق في بعض الحاجات، لكن مخالف بشكل جوهري عن المستقر الآن. هنا بيقول إيه؟ ادعى إيريناوس بأن آدم وحواء خلقا كأطفال، وهذا قد يعني جسديا، لكن إيريناوس في مقصده الأول يعني أنهما كانا غير ناضجين أخلاقيا، وعندما عصي الله كان هذا بطريقة طفولية، لأنهما أرادا أن يكبرا بسرعة أكبر قبل الوقت الصحيح. ولذلك فإن إيريناوس يعتقد أن هذا خطأ طفولي وليس عصيانا مزعجا فظيعا. الكلام ده مهم جدا. ومش بس كده، كمان قال لك هنا يجب أن يكون واضحا بأن هذه رؤية مختلفة جدا عن السقوط عن تلك التي وجدت لدى الكتاب الغربيين لاحقا مثل أوغسطينوس على سبيل المثال. ولم يكن لدى إيريناوس فكرة بخصوص الخطية الأصلية أو وراثة الخطية.
برافو. قال لك يعني كأن إيريناوس بيعالج الموضوع إن المشكلة ما كانتش في المعصية. شوف هنا بيقول إيه؟ حتى لو لم يخطئ آدم فالمسيح كان سيأتي، حتى لو لم يكن كمخلص. إيه ده؟ محدش قال كده. النصرانية قايمة على فكرة الخطية الأصلية وإن ده سبب التجسد. قال لك لا، حتى لو آدم ما كانتش أخطأ. أمال بقى إيه فكرة الفداء والكفارة؟ تصور زي ما بيقول مختلف جدا عن السقوط وموضوع الخطية الأصلية ووراثة الخطية. في موضوع الخلاص بيقول إيه؟ إن الله غير المنظور الذي صار منظورا على الأرض لكنه هو أيضا الإنسان مصنوع من نفس كتلة الطين كأي إنسان آخر. تلك هي الحقيقة المجردة والتي تحوي في طياتها أن الخالق انضم إلى الخليقة وتبدأ عملية الخلاص. الوصف ده قريب جدا جدا من الأرثوذكسية إن ما كانش هو نفس الوصف. وبعدين جايب كلام لإيريناوس: لهذا السبب فقد جاء اللوغوس كإنسان، وهذا الذي كان ابن الله صار ابن الإنسان، هذا الإنسان الذي أخذ إلى اللوغوس وتم تبنيه لعله صار ابن الله. ضد الهرطقة. هنا التعليق اللي أنا كنت عايز أقوله، لأن أحيانا بنلاقي الإيريناوس كلام عن الثالوث قريب قوي لكتابات آباء عصر المجامع، وساعات في موضوع التجسد ده تحديدا واللاهوت والناسوت وليه اتجسد بنلاقيه برضو قريب موضوع تأليه الإنسان والكلام ده. أنا حاسس إن فكرة إن النص الأصل اليوناني أغلبه فقد وإن الكلام ده متاخد من ترجمة لاتينية متأخرة شوية. وخلي بالك احنا بنتكلم عن الكتاب ده اتكتب في النصف الثاني من القرن الثاني، فاحنا خلاص مقربين على أبواب القرن الثالث، يعني خلاص داخلين على القرن الرابع اللي اتبلورت فيها أغلب المعتقدات المسيحية. فالمقصد إن لو إيريناوس كان كتب في النصف الثاني من القرن الثاني وبعدين النص اليوناني الأصلي ضاع ولقينا ترجمة لاتينية ليها في القرن اللي بعديه، جايز جدا انه يحمل ملامح ايضا للتطور اللاهوتي ما كانش موجود على ايام إيريناوس. وانا شايف ان الموضوع ده مهم جدا جدا، وفي الاخر المسيحي ما عندوش غير انه يقبل اللي ما بين ايديه وخلاص، ما عندوش ضامن. هنا بيقول ايه؟ هكذا يعتبر إيريناوس التجسد كبداية عملية التأليه، وده اعتقاد الآباء وافقوا عليه فيما بعد، بأن تنال البشرية صفات الله. وكما يقول: كيف يعبر الإنسان إلى الله ما لم يكن الله قد عبر إلى الإنسان. ماشي. هنا بيقول: فالمسيح يلخص طبيعة الإنسان بأن عاش كإنسان. هنا هو بيتكلم عن طريقة الخلاص. لقد عبر كل مراحل الحياة الإنسانية مقدسا إياها أينما ذهب، حتى عبر خلال الموت وقدسه أيضا. وجايب كلام لإيريناوس فيها: لكنه قدس كل مرحلة عمرية باجتيازه إياها بنفسه. التصور ده تصور فريد. أغلب الآباء ما بيقولوش الكلام ده، بيقولوا التقديس حصل عند التجسد، خلاص اللاهوت اتحد بالناسوت، بسبب هذا الاتحاد الجنس البشري اتطهر. إنما ما بيقولوش إن المراحل العمرية اللي عاشها المسيح على الأرض هي اللي قدست الإنسان في مراحله العمرية المختلفة. تصور غريب جدا. هنا بيقول إيه؟ واستنادا على هذا الادعاء فإن إيريناوس يفترض أن السيد المسيح لم يمت حتى أصبح راشدا تماما، وهي رؤية غير معتادة. يعني فكرة العمر ده مهم بالنسبة له. هنا بقى بيقول إيه؟ بذلك فإن رؤية إيريناوس للكفارة مستندة على التجسد، وهو يضع تأكيدا أقل على موت المسيح. الموت والصلب والقيامة مش هي الأصل عنده، الأصل عنده التجسد، وبعدين يمر بالمراحل العمرية المختلفة. هو يضع تأكيدا أقل على موت المسيح ويتعامل معه كجزء من حياته. فكله هو الذي يجلب خلاصنا. اقرأ الكلمة دي كويس. فكله.
هنا بيقول إن إرناوس هو أول آباء الكنيسة الذي قدم تفسيرا للكفارة مثل هذا، وهو الذي أسس الاتجاه العام لكل من تبعوه. لقد ردد أثناسيوس فرضيته، ولا تزال الركيزة الأساسية للأرثوذكسية الشرقية. وهو غالبا هنا يقصد فكرة إيه؟ إن التجسد. لكن خلي بالك اللاهوت الشرقي تبع إرناوس في فكرة تأليه الإنسان وفكرة أهمية التجسد في الخلاص، لكن فكرة إن مفيش خطيئة أصلية، وفكرة تقديس المراحل العمرية، وفكرة إن الموت ده يعني لا. أثناسيوس فيما بعد قال الموت ده مهم، الصلب ده مهم، الدفن والقيامة، كل ده كل مرحلة ليها دور. في النهاية بنجد بما لا يدع مجالا للشك إن رغم ادعاء التقليد وإن ده تلميذ بوليكاربوس تلميذ يوحنا، إلا إننا بنجد مشاكل كثيرة جدا في هذا الطرح، وإن بالتأكيد أقوال كثيرة وتعبيرات لاهوتية كثيرة قالها إرناوس لا تتفق ولا تتسق مع اللاهوت المستقر الآن، خصوصا اللي تم إقرارها في عصر المجاني. أبو التقليد الكنسي ده ما نعرفش عنه كتير أصلا، كتاباته فيها مشاكل لأن الأصل اليوناني فقد، والترجمة اللاتينية تاريخ كتابتها حواليها مشاكل كتير. واضح جدا خصوصا في موضوع الصلب والفداء والكفارة والكلام ده إنه قال كلام مختلف جدا عن اللي تم إقراره فيما بعد، خصوصا موقفه من الخطية الأصلية. وأنا بأكد إن اللي هيراجع كتابات إرناوس أسقف ليون هيطلع منها مشاكل أكتر من كده بكتير. الراجل هنا مجرد بيعطي نبذات بسيطة. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون او باي بال، او حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.